ما هو الشيء إذا جاع أكل نفسه؟ أكثر من 3000 commentaire، الكل جاوبوا بالغلط. زعما النار؟ لا. زعما الظل؟ لا. فما اللي قالوا الحوت. الحوت ياكل غيره لكن ما ياكلش نفسه. زعما تطلعش الإجابة الضوء؟ ما هو الشيء إذا جاع أكل نفسه؟ والإجابة هي هو شيء أنت تراه قدامك، والشيء هذا موجود في كل بلاصة، موجود في الواقع كما زاد موجود في المنام. إذا كان ما لقيتوش في حتى بلاصة، هو موجود معاك. الشيء هذا أنت توا تشوف فيه وأنا توا قاعد نشوف فيه. شنو هو الشيء؟ وصلنا presque 70 K abonnés، زعما نجمو نسكروا ال100؟ يطلع الفيديو قد ما يمكن وكل واحد يعطينا لغز، واحنا الحلقة الجاية نهبطوا لكم الاجابه. Merci.